الحق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. على الكعبة البيت الحرام وقف بلال الحبشي بقامته الفارعة. وقف في 20 من رمضان في السنة 8 للهجرة ليعلنها صادحة ترتج لها جبال مكة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. تجد مكة وسكانها صوت بلال صوتا مألوفا، أولئك الذين رفضوا لأول مرة هذا النداء منذ انطلق قبل نحو 20 عاما من فتح مكة. ألم يكن ذات يوم مولى أمية بن خلف وكان يئن تحت لهب الصخرة في حر مكة وهو يردد أحد أحد، مقاوما قسوة سيد قريش الذي يريده أن يردد اسم اللات والعزى. اللات والعزى خير أم رب محمد؟ أحد أحد. بل اللات والعزى أحد أحد. نكست أعلام الشرك وارتفع للتوحيد زمن جديد. ردد بلال الأذان وأعلنها كلمة التوحيد صادحة في الآفاق. تغيرت الموازين إذن، وبدأ ترتيب جديد للمجتمع قوامه التقوى والتقرب من الله، لا سدانة الأوثان ولا النسب القرشي الصميم. كان بلال مثل مئات المسلمين الذين غادروا مكة مكرهين يعاني من تباريح الشوق إليها، وما إن وصل المدينة حتى تلقته لافحات الحمى والضنا، وكان إذا اشتد عليه المرض رفع صوته في ليالي طيبة وهو يردد: ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بواد وحولي إذخر وجليل، وهل أردن يوما مياه مجنته، وهل تبدون لي شامة وطفيل. وتلك مواقع من مكة عرفها بلال وعرفته منذ أن نقلته إليها رياح الاسترقاق التي كانت سائدة في العالم يومها، ونقلته أجنحة الشوق إلى أن يكون صادح التوحيد ورنيم الإسلام. أما النبي الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم فأشواقه إلى مكة بالأضعاف. قالها أكثر من مرة: لولا أن قومك أخرجوني ما خرجت. انهارت قوة قريش منذ غزوة الخندق وكسر الحصار الفاشل الذي ضربته أكثر قبائل الحجاز بتحريض من اليهود، وبدأ التسرب إلى الإسلام يأخذ في قادة الجيل الثاني من قريش. برزت قيادات جديدة بعد قتلى غزوة بدر، وقد تم إجلاء اليهود من الحجاز، وبقيت الطريق سالكة إلى مكة لتحريرها من سطوة الطغيان والأوثان وإنهاء المنع الجائر ضد المسلمين من زيارة البيت الحرام الذي تحج إليه وفود العرب كل سنة. ثم بعد ذلك جاء صلح الحديبية، وقد تراجع بموجبه المسلمون بقيادة النبي صلى الله عليه وسلم عن دخول مكة ضمن شروط متعددة رأى فيها بعض المسلمين وقتها ليونة زائدة تجاه الكفار. ولكن صلح الحديبية الموقع في السنة 6 للهجرة كان بوابة نحو الفتح وطريقا سالكة نحوه. وكان من بنود صلح الحديبية أن من أراد الدخول في حلف الرسول صلى الله عليه وسلم وعهده دخل فيه، ومن أراد الدخول في حلف قريش وعهدهم دخل فيه كذلك. فدخلت قبيلة خزاعة في عهد الرسول الأمين صلى الله عليه وسلم، ودخلت بنو بكر في عهد قريش. ولئن كانت الحديبية بوابة لفتح مكة، فإن البوابة الأسرع إلى الفتح كانت نقض قريش للميثاق الذي واثقهم به النبي صلى الله عليه وسلم حينما قاموا بمشاركة قبيلة بني بكر في العدوان على قبيلة خزاعة حلفاء النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين. فقد استحر القتل في خزاعة حتى داخل الحرم، فخرج شيخ خزاعة عمرو بن سالم إلى المدينة المنورة ليبلغ النبي صلى الله عليه وسلم بجريمة قريش. وجاء عمرو بن سالم في مشهد مهيب وفي جمع من قومه
وأنشد قصيدته التي يصف فيها كيف قتل القرشيون والبكريون شباب وكهول خزاعة، قتلوهم غيلة وغدرا، وكيف قتلوهم ركعا وسجدا. واستنهض ابن سالم الهمم المسلمة وحرك أوتار العلاقات التاريخية بين خزاعة وبني هاشم، وحرك بنود العهد الوثيق. يا ربي إني ناشد محمدا حلف أبينا وأبيه الأتلدا، قد كنتم ولدا وكنا والدا، ثم أسلمنا فلم ننزع يدا، فانصر هداك الله نصرا أعتدى، وادعوا عباد الله يأتوا مددا، فيهم رسول الله قد تجردا، إن سيم خسفا وجهه تربدا، في فيلق كالبحر يجري مزبدا، إن قريشا خلفوك الموعدا، ونقضوا ميثاقك المؤكدا، وجعلوا لي فيك داء رصدا، هم بيتون بالوتير هجدا، وقتلونا ركعا وسجدا. فتحرك المسلمون في 10 من رمضان من سنة 8 هجريا، تحركوا لفتح مكة بجيش قوامه 10,000 جندي يقودهم النبي صلى الله عليه وسلم، وطلب من القبائل المسلمة حول المدينة الخروج معه، فلحق به منهم 1000 رجل، فصار مجموع جيش المسلمين ما يقارب 12,000 جندي، وبين الجيش مئات إن لم يكن آلاف القرشيين، وفيه أشتات من قبائل العرب كلها، جمعهم الإسلام تحت لواء واحد. وها هي قريش تشرب من نفس الكأس، ألم تجمع العرب قبل 3 سنوات لا أكثر لتقضي على الإسلام؟ وها هم العرب الآن يجتمعون تحت راية التوحيد، ويسيرون نحو مكة في كتائب تحمل أعلى سمات النبل والشرف. وأحست قريش بالخطأ والخطيئة، فانطلق زعيمها السياسي أبو سفيان بن حرب إلى المدينة لينقذ الوضع ويحاول ترقيع الاتفاق الذي مزقته سيوف الغدر التي مزقت أجساد الخزاعيين. وجد أبو سفيان الأمر مختلفا، لا أحد يستجيب له أو يتجاوب معه، لا أحد أبدا. أكلم رسول الله فيكم يا عدو الله، والله لو أمرني بضرب عنقك الساعة لفعلت، ولو لم أجد إلا الذر لجاهدتكم به، فامض عني حتى يفتح الله بيننا وبينكم. ولم يجد بدا من البحث عن جوار أو مجير، ولكن الأحوال قد تغيرت والجيش الإسلامي قد عزم على الحسم. وأخيرا حصل أبو سفيان على شيء يحفظ به ماء وجهه: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن دخل المسجد الحرام فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن. وهكذا يكون التأمين أولى خطوات الجيش الإسلامي، وهو يسير بخطى تهتز لها الأرض. ولأن مهمة السلام والأمان كانت أبرز ما يسعى له الجيش الفاتح، فقد قام النبي صلى الله عليه وسلم بلجم غضب سعد بن عبادة الأنصاري الذي كان يعد لمذبحة في قريش، انتقاما منهم مما فعلوه به قبل 8 سنوات من الضرب والإهانة والعذاب. يا زبير بن مطعم، يا حارث بن حرب، أنا سعد بن عبادة، أظلم في دياركما. صدقت ورب الكعبة يا ابن عبادة، إنك كنت تجير لنا عيرنا وتمنعنا أن نظلم في بلادك. يا أهل مكة، سعد بن عبادة في جواري وجوار الحارث بن حرب، فكفوا عنه. يا أهل مكة، والله لئن بدأت بالشر لتندبون ندامة الكسعين. لقد عتوتم وظلمتم ورددتم على الله تعالى فأراده من الكرامة لكم ببعدكم عن الإسلام وتكذيبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم وظلمكم للمسلمين بينكم. فتحكي لنا الروايات التاريخية أن سعد بن عبادة لما مر على أبي سفيان، وكان قد أسلم أبو سفيان حينها، فقال سعد إذ نظر إليه: اليوم يوم الملحمة، اليوم تستحل الحرمة، اليوم أذل الله قريشا.
فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتيبة الأنصار، حتى إذا حاذ أبا سفيان نادى أبو سفيان الرسول صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أمرت بقتل قومك؟ فإنه زعم سعد ومن معه حين مر بنا أنه قاتلنا. أنشدك الله في قومك، فأنت أبر الناس وأرحمهم وأوصلهم. وقال عثمان وعبد الرحمن بن عوف للرسول عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، والله لا نأمن سعدا أن تكون منه في قريش صولة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا سفيان، اليوم يوم المرحمة، اليوم أعز الله فيه قريشا. وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم الراية من سعد بن عبادة وأعطاها لابنه قيس. وهكذا هدأت نفوس القرشيين من المسلمين، ولم يثر الأمر نفسية سعد بن عبادة، فالراية منه وإليه، من يمينه إلى يمين ابنه العبقري. وخرج شباب ورجال من قريش يحملون سيوفهم لمواجهة جيش المسلمين بقيادة عكرمة بن أبي جهل. هذه السيوف التي رفضت الأمان وأرادت التصدي للمسلمين بالقوة. ولما عاد أبو سفيان إلى مكة يحمل معه الأخبار المؤلمة: محمد وأصحابه على بوابة مكة، ولا أمان لكم إلا المسجد الحرام وبيوتكم وبيت أبي سفيان. واستفز الأمر زوجة الزعيم السيدة هند بنت عتبة، وهي الموتورة يوم بدر بقتل أبيها وعمها وأخيها، وهي التي تحملت كل شيء من أجل أن تقتل حمزة وتقطع كبده الشريفة. ها هي اليوم تسخر من زوجها وتدعو قريشا إلى الحرب، لكن بعد فوات الأوان. قبح من طليعة قوم، يا لثارات قريش، فقد خان عهدكم وجبن وأسلمكم إلى عدوكم. لا تغرنكم هذه من أنفسكم، فقد جاءكم بما لا طاقة لكم به، فمن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. قاتلك الله، وما تغني عنا دارك؟ ومن أغلق عليه بابه فهو آمن. فما حاجة الناس إلى دارك إذن إن أمنوا في دورهم؟ الفخر ما أخذها من محمد إلا ليستر عيبه وانخذاله، ويوهمكم أنه ما زال سيدا ينماز عنكم. وأي سيد؟ ومن دخل المسجد فهو آمن. خرج شباب ورجال من قريش يحملون سيوفهم لمواجهة جيش المسلمين بقيادة عكرمة وصفوان، ورفضوا الأمان وأرادوا التصدي للمسلمين بالقوة. وعند المدخل تلقتهم كتيبة بقيادة خالد بن الوليد، وحسمت أمرهم بسرعة رهيبة. بعد اشتباك محدود قتل فيه أفراد قلائل من الجانبين، ثم انتهى بفرار فلول مجموعة قريش إلى بيوتهم ليؤمنوا أرواحهم من القتل. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم قد قسم جيشه إلى 3 أقسام: قسم أمر عليه خالد بن الوليد وأمره أن يدخل مكة من أسفلها، وقسم أمر عليه الزبير بن العوام ومعه راية النبي محمد وأمره أن يدخل مكة من أعلاها، وقسم أمر عليه أبا عبيدة بن الجراح وأمره أن يسلك بطن الوادي. ووجه الرسول أمراء الجيش 3 بأن يكفوا أيديهم ولا يقاتلوا إلا من قاتلهم. وبعد الاشتباك الأولي المحدود عاد أكثر مقاتلي قريش إلى بيوتهم في مكة، ومن بينهم ذلك الذي كان يعد زوجته بأنه سوف يجلب أسرى عديدين من جند محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا به يدخل البيت مرتاعا ويقول لها: أغلقي علي الباب. فتساءلت ساخرة: أين الأسرى؟ فردد بلسان الرعب: إنك لو شاهدت يوم الخندمة إذ فر صفوان وفر عكرمة واستقبلتنا بالسيوف المسلمة يقطعن كل ساعد وجمجمة، وتدفق الجيش النبوي على مكة، وأشرقت جنبات البطحاء بيوم وعهد جديدين. دخل الرسول عليه الصلاة والسلام وهو راكب على ناقته القصواء، وقد أحنى هامته تواضعا لله. وقد قلده في هذا المشهد صلاح الدين الأيوبي في فتح المقدس. المهم، دخل النبي ينظر إلى مكة التي يعرفها وتعرفه.
عرفته الصادق الأمين كما عرفته النبي المرسل الذي كذب به قومها، واليوم تعرفه الفاتح النبيل. بدأت معركة التحرير والتطهير بتكسير الأصنام المحيطة بالكعبة. كانت 360 وثنا يتوزع عليها قبائل العرب يرونها أربابا من دون الله، يعلقون عليها الآمال والهدايا والتعاويذ والبركات. وطهرت مكة من الأصنام، وأرسل النبي صلى الله عليه وسلم جنوده إلى مراكز الأوثان الكبرى ليحطموها واحدا تلو الآخر، وقطع دابر اللات والعزى وهبل ومناة وسائر الأوثان التي عبدت في جزيرة العرب لمئات السنين، وحرمت الأصنام على تلك الجزيرة المطهرة أبد الآبدين. زهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. كانت قريش تتوقع أن تتم معاملتها على سجلها الطويل من الإرهاب والعنف ضد المسلمين، أن تفتح لها صفحة المحاسبة ل20 سنة من الإرهاب، أن يعود المهاجرون لينتقموا ممن ظلمهم وحرم عليهم هواء مكة وحر صيفها ونسيم ربيعها. لكن شيئا من ذلك لم يقع، فقد نادى الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم على أهل مكة: ما تظنون أني فاعل بكم؟ فتغيرت اللهجة وجاء جواب جديد: خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. فقال الكريم صلى الله عليه وسلم: اذهبوا فأنتم الطلقاء. أخ كريم وابن أخ كريم. أخ كريم وابن أخ كريم. وهكذا جاء الفتح مرحمة لا ملحمة، ومكرمة لا عذابا، وعفوا لا انتقاما ولا إرهابا. وزال الرعب وآبت القلوب إلى هدوئها في مصالحة نبيلة بين التحرير والعفو وبين الفتح والإنسانية. ووضع النبي صلى الله عليه وسلم مكة ضمن سياقها الإسلامي، فأمر عليها شابا من أبنائها اسمه عتاب بن أسيد، وأعاد إلى أهلها مكانتهم الاجتماعية وأدوارهم التاريخية. فأعاد إلى بني عبد الدار مفتاح الكعبة، وقال: خذوها خالدة تالدة إلى يوم القيامة، لا ينازعكم فيها إلا ظالم. وعاد الجيش سالما غانما، كاتبا صفحات أخرى من الفتوح المحمدية التي رسمت في التاريخ كيف يجتمع السيف والإباء والرحمة في آن واحد وفي قلب واحد وتحت راية واحدة كذلك. يوم فتح مكة هو أحد أبرز أيام الإسلام. فتحت مكة بالرعب وقوة الإيمان لا بالسلاح، لأن صوت الأذان كان أقوى من رهج الخيل، وكانت قوة الحق وعدالة الفاتحين أقوى من ركام سنوات الظلم. ومنذ الفتح في 20 من رمضان في السنة 8 للهجرة استقرت مكة منارة الإسلام وقبلته الأولى ومركزه الخالد، أول الحرمين وقطب الأرض وكعبة الإسلام.